القاضي الآخر يتكلم دعم موقف القفاري هو بندر العجلان. بندر العجلان وأيد كلام دعوني أحاول أجد كلامه إذا الأخوة عندنا في الكنترول يعطوني إياه بالرابط. كلام بندر العجلان في تأييد القفاري فيه بالمناسبة هاشتاج الاستعداد لانهيار آل سعود. يبدو أنه ماخذ جو جيد، في عليه نقاش قوي. هاشتاج الاستعداد لانهيار آل سعود. قبل أمس كان فيه هاشتاج على حنان السمكري اللي قبل أمس، على حنان السمكري المعتقلة لم هي أضربت عن الطعام وتم تجاهل إضرابها، فتبنى الإخوة في التويتر وكان نشيط جدا. هيفاء الأحمدي، آسف، هيفاء الأحمدي، وكذلك إخواننا في الدمام مضربين إضراب شامل واتصالات وعن الأكل وعن كل حاجة. والآن في قلق ما يدرون، يعني في إفراجات، لكن لا يوجد تغيير سياسة، إنما في محاولة إطفاء هذا الغضب بإفراجات متدرجة. يعني ما في أشخاص محوريين تم إطلاق سراحهم، لكنه في شخصيات يعني في شيء لهم شيء من الأهمية. عسى ولعل أن يخف هذا الغضب، لأن في خطط جيدة للتحرك من قبل أقارب المعتقلين. هذول النائحون على نائف، ما بس خلي يتغير نظام، كلهم يرجعون، كلهم هم نفسهم يسبون نائف. أبو معاذ تفضل. السلام عليكم أبو عثمان، كيف حالك؟ السلام، حياك الله أخوي. هلا. احنا ترى لو انقطعنا يا أبو عثمان، لكن احنا ترانا معاك وعلى نفس العهد وعلى نفس البيعة. لا معذورين إن شاء الله، دائما احنا والله ترانا معاك بقلوبنا، والحمد لله والشكر لله، فضل من الله سبحانه وتعالى. إن شاء الله أنهم زايدين برحمة الله سبحانه وتعالى يا أبو عثمان. الله أخذ نايف بن عبد العزيز، أخذ عزيز المقتدر سبحان الله من سوء الخاتمة، مات في بلاد الكفر. الله أكبر. ومن سوء الخاتمة يعني يدفنونه بالليل عشان ما حد يعرف قبره، لأنهم عارفين أنه هذا رجل ظالم. يعني والآن إن شاء الله جميع المسجونين بسببه الآن والله العظيم أنهم وزر في رقبته. الله لا يسامحه إن شاء الله، والحمد لله أن الله يعني شفى غليلنا، وإن شاء الله لاحقه الكذاب الثاني عبد الله بن عبد العزيز. يا أبو عثمان ترى معلوميتك جميع القرارات اللي صدرت على لسان الملك الكذاب والله ما تنفذ شيء يا أبو عثمان، والله كله ضحك علينا يا أبو عثمان. ترى ما صار شيء علمك، يعني أخذوا 200,000 300,000 من العاطلين وتركوا الباقيين. يعني والله يا أبو عثمان ولا حتى 200,000، يعني التوظيف الطبيعي، التوظيف اللي موجود الطبيعي سنويا، وليس فيها أي زيادة توظيف. أبو عثمان بعد إذنك أنا أطلب من المشاهدين يستمعون البرنامج يأتي يوم السبت على إذاعة البرنامج الثاني الذي يبث من جدة، ويسمع شكاوى الناس وفضايحهم من الفقر ومن الظلم. والله العظيم على نفس الإذاعة يا أبو عثمان. البرنامج يبدأ الساعة 10 مع الدكتور سعود، يستقبل شكاوى المواطنين ويحرم ويعرضها. اللي والله يا أبو عثمان واحدة متصلة تقول أنا ما عندي غاز في البيت، ما عندي غاز أطبخ لعيالي، ما عندي حليب. ويعني ويناشد الناس اللي يفعلون الخير انهم يساعدوها. بالله يا ابو عثمان هل يعقل؟ نحن يعني والله يا ابو عثمان ان شاء الله ان الشعب معك، ونحن والله ناويينها صراحه ثوره سلميه باذن الله تعالى واعتصامات باذن الله تعالى. احنا والله جمعنا مجموعه يا ابو عثمان، يعني مجموعه يعني هم ينتظروا هلاك عبد الله بن عبد العزيز، وحتشوف الشعب كيف ياخذ حقه يا ابو عثمان. اقسم لك بالله يا ابو عثمان المليارات هذه فين راحت يا ابو عثمان؟ والله يعني عيب عليهم والله. هم يعني يتصدقون على العالم. الضمان الاجتماعي 900 ريال يعطون واحد عمره 60 سنه عنده عيله، يعطوه راتب 900 ريال. ليه يا ابو عثمان؟
فين راحت اموالنا؟ يعني اموالنا على تروح على الامراء حقين النوادي يا ابو عثمان، شايف اللي يشترون بها اللعيبه من برا، الامير الفلاني وامير الهلال من فين الفلوس هذه كلها؟ هذه فلوسنا احنا، ليش يعني تلعبون فيها؟ بعدين يا ابو عثمان في ملاحظه، نعم. اذا قامت الدوله ان شاء الله في بلاد الحرمين نبغى تكون العاصمه ما هي الرياض، المدينه المنوره يا ابو عثمان، على ساكنها افضل الصلاه والسلام. نعم. لان شوف سبحان الله، الله مبعدهم حتى عن جوار الرسول صلى الله عليه وسلم، ومبعدهم عن مكه، يعني ما راحوا الا وين؟ المنطقه الوسطى في الرياض. هذا يدل على انهم حكام ظلمه، وان شاء الله ان الله يعني الحمد لله دعوات ان الله مبتليهم بالامراض يا ابو عثمان. نعم. والله يا ابو عثمان كلهم بالامراض سبحان الله، يعني نائب بن عبد العزيز السرطان. لا هم يعني الأمراض تصيب الناس كلهم هم وغيرهم، لكن نقول والعياذ بالله يعني ران الله على قلوبهم، يعني أخذوا وهم ظلمة، أخذهم الله وهم ظلمة. سبحان الله. نعم. اي والله سبحان والله ما في احد يدعي لهم بالخير، والله كل الناس تدعو عليهم يا ابو عثمان. يعني حقوق ابنائنا فين تروح؟ فين يعني اقل شيء في الاسره، اقل شيء يعني مثل ما قلت يا ابو عثمان، وانت والله طرحت الرواتب وطرحت يعني حقوق، بس العالم من العالم تستمر يا ابو عثمان. يا اخواني والله ابو عثمان ترى يتكلم على شاني وعلى شانك. يا اخي انت ولدك الان في الشارع ما تدري وين، يا يسكر يا يجيبوا له ابن سعود مخدرات ويعطوه، يا يودوه في التوقيف ويبعثوا. يا اخي تعال يا اخي مع ابو عثمان وشوف كيف تعيش برفاهيه، تعيش مطمن على اولادك، لا مخدرات ان شاء الله. تاخذ لو ولدك ما هو متوظف راح يعطيه ابو عثمان يعني فوق 5000 وزياده. يا اخي احنا مقبلين ان شاء الله على رفاهيه باذن الله تعالى، اذا بس نسمع ابو عثمان ونقف وقفه رجل واحد. هذه حقوقنا، احنا ما نبغى ابن سعود خلاص يا اخي. من اللي يحكمنا؟ عبد الله يحكمنا؟ والله ما يحكمنا عبد الله، اللي يحكمنا قاعد التويجري والخونه اللي معاه يا ابو عثمان. احنا والله معاك وسائرون وان شاء الله بدعانا في السلسله الاخير بالليل ان الله سبحانه يعني قبل كم شهر قلنا لك يا ابو عثمان ما راح نسمح النايف عبد العزيز انه يحكمنا، والحمد لله جت من الله سبحانه وتعالى. الله اخذ عزيز المقتدر، وان شاء الله انه راح ياخذ عبد الله بن عبد العزيز. وان شاء الله يا ابو عثمان نبغاك تحط لنا خطه ان شاء الله بعد ما يهلك عبد الله بن عبد العزيز، نبي خطه يا ابو عثمان، خلاص نبي الحكم للشعب. ليش تربطها بهلاك عبد الله؟ طيب نعم طال عمرك. ليش تربطها بهلاك عبد الله؟ ليش تربطها بهلاك عبد الله؟ ليش ما من الان؟ طيب احنا معاك من الان، بس احنا يعني على وفاته يعني ان شاء الله خلاص ما وفاته ايش تسوي يعني؟ لانه هو يعني تقريبا الملك في عبد العزيز عماد كلهم ماتوا وكلهم اللي على لانه يعني يفترض انه اذا مات بيجي سلمان. طيب من هو؟ الشام يا ابو عثمان. انا اقول لك ليش عبد الله بن عبد العزيز، لانه هو ضاحك على بعض الشعب يعني حقيقه. نعم. بكذبوا والشعب مصدقوا وماشيين في الدندنه حقت عبد الله بن عبد العزيز. وانت شايف في التلفزيون يا ابو عثمان كيف طالع، والله منتهي عبد الله بن عبد العزيز يعني. الرجل خلاص، الرجل والقبر ان شاء الله يا ابو عثمان. نعم. واحنا ان شاء باذن الله ما اخذ عزيز المقتدر. والله العظيم الحمد لله، نحن الحمد لله على بينه، واحنا والله ما نطالب الا حقوقنا. حقوقنا حقوق عيالنا، نبي علاج كويس، نبي وظائف، نبي رواتب، نبي بدال فلوس ما تروح برا مليارات يا ابو عثمان برا. بيع حق هذه. نبي نحاكم جميع الحراميه اللي سرقونا وزاره الدفاع والطيران وحق وفلوس اللي بالخارجيه يعني بش اسمه بالداخليه طال عمرك يعني سرقونا السرقه يا ابو عثمان. لكن احنا معاك طال عمرك، وان شاء الله منتصرين يعني باذن الله تعالى. احنا معانا الله، احنا معانا الله طال عمرك. والله يوفقك ان شاء الله وما قصرت يا ابو عثمان، والله يحفظك من كل مكروه. جزاك الله الف خير يا ابو عثمان. بارك الله فيك. في جدل الآن على المسلسل اللي راح يكون عن عمر الخطاب، راح يجسد فيه الصحابة، في اعتراض من بعض المشايخ في اعتراض من بعض المشايخ، وفي جدل الآن لا ندري يعني تكون الغلبة لمن، لأنه سلمان العودة متحمس ومزكيه ومشارك فيه،
وما أدري شو مناسبة يعني حماسة للبرنامج. هذا الشيخ بن حميد يفتي بأنه لا يجوز تجسيد الصحابة مطلقا، ومشايخ آخرين يفتون بنفس الفتوى. لا أدري هل ستلتزم من MBC بذلك أو ستمضي قدما في هذا البرنامج. لماذا مراكز المباحث والأمن العام يختبئون بجانب بيوت الناس؟ لا، الأمن العام لا، الأمن العام معلن. مباحث ما يحطون عليه علامة، يحطون عليه يعني أما يتركونه كأنه بيت ويحطون عليه اسم شركة ولا اسم مؤسسة بينما هو مكان مباحث. مقصودة هي حتى على أساس يعني يخبأ نشاطهم. ما زال إعلام وجرائد بن سعود يمدحون بيع السهم. طبعا ايش تبيهم يسوون يعني؟ هذا موقف رسمي للدولة، هذا الموقف الرسمي للدولة. يعني ماذا تتوقع؟ أحد الأخوة أعطاني الآن تأييد بندر العجلان للقفاري، محامي القاضي القفاري، وسماه أين الخلل في ملف المعتقلين. حسن يفتح معي، شوفه بطيء جدا. يعني رجاء الأخوة تكتبون في تويتر إخواننا الصلاحيين تحملوا مسؤولية الكتابة، لا تقولون فلان خرج وفلان خرج وفلان دخل وفلان اعتقل. لا تكتب شيء لا أنت متأكد تماما. طيب هذا اشتغل معي. أين الخلل في ملف المعتقلين؟ بندر العجلان يقول الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. فلقد كثر الحديث وطال، وهو مما يستوجب ذلك عن أزمة المعتقلين في بلادنا حرسها الله، وتباينت وجهات النظر حول هذا الملف الساخن، إلا أن الجميع متفق تقريبا على أن هذه المشكلة تمثل بؤرة توتر وحالة اعتقان تستوجب سرعة المعالجة واتخاذ كافة التدابير اللازمة والعاجلة لإغلاق هذا الملف بأقل خسارة ممكنة. ولما قرأت مقالة زميلي ورفيق دربي الحافظ الشيخ دكتور نايف بن علي الغفاري المعاون باللهبي يا عقلاء النافذين المعتقلين فأنا النذير العريان، اطلعت على بعض ردود الأفعال المؤيدة والمعارضة مع تحفظي على بعض تفاصيل تلك المقالة، لأنني متفق مع الزميل على جوهرها ومضمونها، وهذا هو المهم. وقد تبادر إلى ذهني بعد التأمل ضرورة البحث عن مواطن الخلل في هذا الملف الشائك، ولو حررنا محل النزاع في هذا الشأن لعلمنا يقينا أنه لا ملجأ لاختلاف في أمر المعتقلين مطلقا، وذلك أنهم بعد السبر والتقسيم 4 أصناف. أولا من أوقف الأعوام الطوال بلا محاكمة، ثانيا من انتهت محكوميته ولا زال معتقلا ولم يفرج عنه، ثالثا من لا يزال موقوفا وهو في مراحل المحاكمة وجلسات المرافعة، رابعا من حوكم وهو في طور تنفيذ محكوميته. ولا يشك عاقل فضلا عن طالب علم فضلا عن قاض في وضوح صورة الظلم الواقع على الصنف الأول والثاني، وأنه يجب إزالته، اللي هم من أوقف بدون محاكمة، من انتهت محكوميته وما طلع، ورفع هذا الضرر على الفور العاجل الذي لا يقبل التراخي بحال. كما لا يشك عاقل ذاته في واقعية وحتمية الحال التي تلبس بها الصنف الثالث والرابع مع مراعاة السلطة التقديرية المتروكة لناظر القضية في الإفراج عن صاحب الصنف الثالث، وكذلك إمكانية شمول العفو العام للصنفين الأخير الثالث. طبعا نختلف معه في هذا الجانب، نقول هذا ما أمله علي ضمير العدالة في هذا الخاطر في هذه الخاطرة بعدما أكثر من وخزه وخز الضمير. يعني قوله صلى الله عليه وسلم انصر أخاك ظالما مظلوما والله من وراء القصد وهو وحده الهادي إلى سواء السبيل، كتبه بندر بن عبد العزيز العجلان، يقول ليس من ذوي معتقل. هذا كلام العجلان في تأييد الغفاري. نكتفي بهذا القدر ونلتقي غدا إن شاء الله. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.